يعني تصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب. وأنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا على طول حطب، كان يدفينا على طول، كنا دفيانين على زمان بابا. بس هلا كل شيء خرب، صار بابا محل ونحن بمحل. يا عم ونحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب، هيك عايشين ولا مثلنا؟ طيب يا عم ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو بردان؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أب عطول عم بيناموا، عطول عم بيناموا دفيانين. على أول بابا ياخذنا منه.